في راسنا باللي المغرب هي عزيزة ليا وكان كنبغيها كتحمقني، ولكن ما عنديش مع السياسة كاع، ما كنهضرش عليها، ما كنعرفش حتى شي حاجة عليها. ولكن هاد الايام كنشوف داكشي اللي كيوقع في المغرب، و صراحة ما عرفاش علاش كندير هاد الفيديو. ما عرفاش واش غنحطو في انستغرام ولا لا، ولكن كتبقاو فيا و داكشي اللي كنشوف، فاش كنشوف داكشي اللي كيوقع تما كيضرني قلبي، و ما فهمتش علاش الحكومة كتعمل بحال هكا. ما فهمتش فينا هما الحقوق ديالكم، ما فهمتش. واخا المغرب هي زوينة و مغاربة حتى هما زوينين زوينين بزاف، ولكن من جهة اخرى كنحس بحال خاصني نحشم فاش كنقول بلي المغرب هي عزيزة ليا، حيت حياتكم ماشي كلكم، ولكن بزاف بزاف منكم ولا ديالكم حياتكم صعيبة صعيبة وخايبة. داكشي حيتاش الحكومة كدير خايب ليكم، كدير خايب ليكم بزاف. وعرفت باللي ما فهمتش. يلا شفت باللي شي واحد قال لي ما كتهدريش على شي حوايج اللي ما فهمتيش. okay، ما فهمتش، ولكن I support you. كنشجعكم، كنبغيكم وخاصكم تكملوا. والمهم الله يعاونكم، الله يستركم، and yeah, just don't give up, keep going.